السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان كي دايرين، الأخوات كلشي بخير في المغرب، داخل المغرب وخارج المغرب. كنرحب بكم ومرحبا بكم في القناة ديالي. هي قناة متنوعة في المواضيع، وإن شاء الله كنتمنى تنال الإعجاب ديالكم إن شاء الله، وحتى نتوما تكونوا معنا ان شاء الله ب les likes ديالكم، les abonnés ديالكم، وتفعلوا الجرس ان شاء الله، وما يكون غير خير. نكونوا ان شاء الله، نتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، وان شاء الله نتمناو نعطيو ما عندنا ال maximum ديال المواضيع وغنالوا الاعجاب ديالكم، وما يكون غير خير ان شاء الله. وانتم معنا وحنا معكم يد في يد حتى نمشيو لقدام ان شاء الله. وسمحوا لنا بزاف، الله يرحم الوالدين. شكرا.